سالكا سبل المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي شمر وكن للعلم دوما طالبا لا تيأس ففيه عذب المنهل يا أمتي عهدا بأن أتعلم فعلو شأنك بغيتي ومؤملي بالعلم نبني يا أخي حضارة ونعيد أمجاد الرعي للأوال العلم شمس يستضاء بنورها تشفي من الأسقى كل معلل فإذا به للخير يمضي راشدا نحو العلا بعزيمة وتفاؤل نحو العلا بعزيمة وتفاؤل.